انت كبني ادم في الحياة انت عبارة عن وقت. عشان هيك بنقول فلان عاش 70، فلان عاش 60، فلان عاش 80، بس عمرنا ما قلنا فلان طوله 180، فلان وزنه 70، فلان وزنه 100. يعني حياتنا تقاس بالأوقات وليس بالأوزان ولا بالأحجام ولا بالمناصب. انت بالنهاية عبارة عن مجموعة وقت، انت عبارة عن عقرب ساعات، انت عبارة عن أيام وليالي تزول. وهذا مش عيب، بالعكس هو رائع. ففرق كبير بين وقت إنسان قاعد بيستنى إنه هو بده يسافر يطلع رحلة، وبين إنسان بيستنى بمريض بعملية. هو هذا وقت وهذا وقت. فرق بين إنسان قاعد بينتظر مولود وبين إنسان قاعد بينتظر ميت بغسله فيه. هو الوقت ماشي هون ماشي هون، بمعنى إنه فرق بين إنسان ينتظر حصول السعادة وإنسان ينتظر حصول المصيبة. فرق بين هذا وبين هذا، لكن الوقت ماشي على الطرفين، هذا أيامه بتمشي وهذا أيامه بتمشي. طيب أنا وإنتو بدنا نصير ما دام الوقت ماشي أن ننتظر فيه السعادة. كيف ننتظر السعادة؟ أنا بدلك. ربنا سبحانه وتعالى قال إن الإنسان لفي خسر، مش على خسر، لا أنت جوات الخسارة. كيف جوات الخسارة؟ أن كل يوم يمضي من حياتك فقد اقتربت من الآخرة. بتخوف الكلمة؟ لا ما بتخوف، ما بتخوف. ما هو أنت اقتربت من الآخرة. شو معناه؟ في زي سيدنا بلال، شو قال سيدنا بلال لما اقترب من الآخرة؟ قال غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. يعني زي إنسان مسافر ومروح بكرة على بلده، ويا سلام شو قدامه الأم وشو قدامه الأب وشو قدامه أولاده وزوجته بتستنى فيه وحبايبه بيستنوا فيه. فهذا إنسان طلع الفرح ورايح على منطقة أخرى، رايح على بلد ثاني. المسلم كلما اقترب من الآخرة اقترب من مقابلة النبي، واقترب من مقابلة الصحابة، واقترب من مقابلة الجنة. وبدنا نشوف أبو بكر ونشوف عمر ونشوف عثمان ونشوف علي ونشوف سعد ونشوف فاطمة الزهراء ونشوف عائشة زوجة النبي ونشوف ستنا خديجة. وفي واحد ثاني مجرم ألقي القبض عليه وجايبينه على بلده، الشرطة والدرك والعالم والسجون والكلبشات. انت بتختار مين؟ طب حابين نختار الأولى زي سيدنا بلال. شو سيدنا بلال قال؟ غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. طب ليش هو حكى هيك؟ لأنه استثمر وقته. شو استثمر وقته؟ قال إني سمعت خشخشة عليك في الجنة، فقال يا رسول الله ما أحدثت إلا توضأت، كل ما انتقض وضوئي بتوضأ، وما توضأت إلا وصليت ما شاء الله لي أن أصلي. استثمر وقته سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، غرسة في الجنة. استثمر وقته كل قل هو الله أحد 10 مرات، بنى الله له بيتا في الجنة. استثمر في الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله، كنز من كنوز الجنة. استثمر في وقته الحمد لله تملأ ما بين السماء والأرض من الحسنات. استثمر وقته أن كل حرف تنطق به من القرآن فلك به 10 حسنات. فما دام أنا كنت أستثمر الوقت عمل لي أرصدة عند الله عز وجل، فأنا مروح على أرصدتي، مروح على جنتي، مروح على راحتي. كثير من الناس استثمار الوقت غلط، لأنه مضيعه إما سهر على كلام فارغ، أو نوم على كلام فارغ، أو شلة صحبة. ودائما أبدا أخذت قاعد، علمت أنا قاعدة من إنسان عاقل بشكيله من ضغط الوقت وكذا. قال لي شوف، القاعدة اللي ما فيها لا للدين ولا للدنيا تقولهاش. للدين إنه شيء ينفع بالدعوة وينفع بآخرتك ويوصل كلمة الحق، والدنيا إنه يكون فيها والله مكسب مادي، يكون فيها مثلا منفعة لأولادك، سهرة مع أولادك مع زوجتك مع قرايبك، كان منفعة دين ودنيا. تبين إنه العلم عند الله 90% من قعدات الناس لا للدين ولا للدنيا، يا بيحكوا فطبول، يا بيحكوا مش عارف مين، يا بيحكوا بالانتخابات، يا بيحكوا لا للدين ولا للآخرة. القاعدة اللي ما فيها لا للدين ولا للدنيا تقعدهاش. والله انت نفسك اللي بتسمعني الآن، وانت يا اختي اللي بتسمعيني الآن، يمكن 50% بديش اقول لك اكثر من قعدات نبطل نقعدها، لانه لا فيها دنيا ولا كيه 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 كو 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 وروحنا. طب شو جبت؟ ولا شيء. شو استفدت؟ ولا شيء. شو استفدت لآخرتك؟ ولا شيء. شو استفدت لدنياك؟ ولا شيء. طب شو سويت؟ ولا شيء. استثمرت بالمكان الغلط. كثير من قعداتنا اليوم والله تطلع على 3-4 ساعات وانت مروح من القعدة اللي قعدت فيها 3-4 ساعات، اسأل نفسك السؤال، شو استفدت لديني أو لدنياي؟ والله سيكون الجواب لا شيء. معناته انت هاي مخسر عليك.
كان قعدتك على الفاضي، مش كان تسوي ايش انت، كان بس تعد ساعات، اوقات بتروح ودقائق بتروح وانت لم تستفد شيئا ابدا. استثمار غلط، زي اللي بده يفرح المصلين او بده يفرح الصايمين وزع لهم قزايز خمر. يا عمي بزبطش الحكي هذا، بيركبوش على بعض. استثمار غلط، وكثير من الناس استثماراته غلط في الوقت. والمشكلة لو واحد خسر مليون دينار بيقدر يعوضهم، لكن لو خسرت ثانية واحدة لا يمكن تقدر تعوضها. ولذلك خسارة المادة فيها عوض، بس خسارة الوقت ما فيهاش تعويض. قعدت فترة ببريطانيا فلسه جاي جديد أنا، فالمدرس بلش يسأل كل واحد ايش خطتك لنهاية الأسبوع. يا اخواني 9 جاوبوا، 10 ما جاوبش. كل واحد منهم عنده خطة، إلا العبد الفقير العربي ما عنديش خطة. بقول بعرفش، وأنا قلت هالكلمة الله أكبر. والله لو واحد يعني حاكي كلمة كفرية ما بنتقدوهوش هالقد. كيف أنت بدي مر عندك جمعة وسبت وأحد وما عندكيش خطة لهالوقت الفراغ؟ يا اخوان يعني عملتني صدمة فعلا، انه ايش خطتك لنهاية الاسبوع؟ طب انتوا راكبين هالسيارات وسامعين شو خطتك لنهاية الاسبوع؟ طيب اذا انت على نهاية الاسبوع ما لكيش خطة، عمر كامل ما له خطة يا ابن الحلال. عمر كامل ما في بخطتك تجيب واحد على الجامع. يا بنت الناس عمر كامل ما إلك خطة حج بوحدة. عمر كامل ما إلك خاطر تخلي واحد يدخل في دين الله ولا يرجع لدين الله ولا يهتدي لدين الله. عمر كامل ما في عندك خطة إله. مش قاعد أوقات بضيع منا، والله وقت كثير قاعد بضيع، وقت هائل ومجموع ساعات قاعد بضيع من الأمة على ولا شيء. بدخل مباراة كرة قدم حلو، الرياضة حلوة، أنا مش قايل لك لا، الرياضة حلوة. وقت كامل 1.5 ساعة بضيع قدام التلفزيون. فالفكرة إنه قديش بضيع من أوقات لا هي لأجسادنا رياضة، ولا لها عقولنا تفكر، ولا لآخرتنا تذكر، ولا هي اللي حوالينا نصح وإرشاد، ولا هي حتى لأولادنا شمة هوا وتفضيت عن البال، ولا شيء. أنا مش بقول لك تقعد بالجامع، ما تفهمنيش غلط. أنا مش بقول لك خذ سجادتك وروح اقعد بالجامع، لا. أنا بقول لك وقتك يا إما للآخرة استغفار صلاة على رسول الله، يا إما لأصحابك وأصدقائك نصيحة وكلمة حلوة، يا إما لأولادك تآلف وتعارف ونصيحة وكلمة كويسة وجو عائلي، يا إما يعني استغل وقتك بشيء. مش كله قرآن، بس خلي عندك أنت نظرة إنه هالأوقات اللي قاعدة بتروح مني أنا شو بعمل فيها، أنا شو قاعد بستفيد منها، شو جنيت أنا من هاي الوقت اللي بروح مني، ولا خلاص هي أيام ومشيت.